This journey has shown me that the road ahead is always better. كتشفر الدولة. كتشفر الدولة. It was very fast. It was the fastest day I have ever seen. This is the real Duke of Sahara. Donc اليوم ان شاء الله بالليل غنشدو الطيارة لدبي باذن الله. هادو فيهم واحد الريحة ما يمكنش، ريحه البيطان number 1. This is for you, Mr. Giordano. Take this for you. Mr. from Morocco. Yeah. Mr. Hello brother. Time for us. انا خاصك واحد الصوقان الاخر شي تلاويحه من هنا باراشوت. تحية لبوكي، تحية لخالد، تحية لابراهيم، تحية للسرغيني، تحية لنزار spécial. Oui وي يا يا الشلاله كيلحوا لك سطاجات، فهمتي، كيلحوا لك الدخان وكيخرج لك شي واحد من اليسار. اللي مات ماشي راجل. شو عمي البوليسي ديال النيبال. تحية السي اخنوش، ما ديرش هاد السيد هذا. هادي باش نبقاو فايقين في الطيارة باش نصبحوا على السيمو في دبي مع 4 الصباح. مالك؟ كنا كنضربوا البيض ديال السما والحجر هنا شحال هادي خير. ايوا. جبت لهم فردي باش يلعبوا. شوف الخوت، شوف الصحاب ديال بصح، باش كيوصلوا الناس الصحاب للمطار بحال هاد الشكل هذا. AMG A35. ويلي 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 كيتقلب بوحدو هذا ما خصو كاع. احسن مول الطراسه في الامارات تقدروا تشوفوه هو هذا، سميتو ياسين. اخوان اليوم النهار الاخر، دابا غادي نمشيو للمطار. كاين في الحومه. ها؟ الحومه راه خليك تريك باش تبدا تما ترجع. يا السلام. اول مرة غادي نشوف البيكالات ديالي هنايا في الامارات. نقدم لكم خويا محمد. فينا هو الحلم ديالي، فينا هو كوافا بيفالو. هذه الكوافا سيتي. الى وجهه اخرى اليابان. اليوم النهار الاخر ديال ال trip. دابا نشدو الطريق نيشان لكاتماندو اللي هي العاصمة ديال النيبال. تقريبا واحد 6 السوايع 7 السوايع. سير هذا الدا. تحية. صباح الشتيوة ولكن كاين الصهد بزاف، لا علاقة بالفوق، الفوق ناقص وهنايا زائد. كاتماندو، الطريق الى كاتماندو. حنا في بوخارا. هاد المدينة هادي نقا من كاتماندو بزاف، بحال قلتي هادي هي المدينة touristique اللي فيها اللي كيجيو les touristes بزاف، ولكن حتى الاثمنه ديال داكشي اللي في البازار تيكون الثمن زايد بزاف على كاتماندو. كاتماندو بحال قلتي المدينة اللي فيها بحال قلتي كازا والرباط دقه وحده، هي المدينة الادارية وفي نفس الوقت العملية، وفيها les usines وفيها داك التخربيق كامل اللي فيه ال pollution. Oui donc اليوم ان شاء الله بالليل غنشدو الطيارة لدبي باذن الله. كانت expérience واعرة بزاف الحمد لله، تلاقينا مع ناس زوينين، بنادم ما كتعرفو حتى كتسافر معاه، والحمد لله بنادم ناضي، لا في السوقان لا في التعامل لا في الصبر لا في بزاف ديال الحوايج. شو عمي البوليسي ديال النيبال. انت زيده. السوقان في شكال عندهم هنا. المهم الاخوان هادو اللاعبين اللي مات ماشي راجل، كيكون غادي حتى يدخل لعندك يدير لك ايوا، الا تخلعتي ماشي راجل. Traffic rider. هذا هو الشارع الرئيسي، كاينش l'autoroute كاع، ما ندوزوش، ندوزو طريق شوية فيها ديال ال off-road، هو الحل الوحيد باش نوصلوا في الوقت، حيت الا مشينا بالطريق العادية كاين l'embouteillage بزاف ونقدروا نوصلوا حتى 7 ديال العشية. يعني الا مشينا بهاد la cadence من هاد الطريق اللي غندوزو منها دابا نقدروا نوصلوا مع 5، 4:30 5. واحد ال niveau ديال ال concentration مع هادو هنا الاخر، تبغي تدوبر كيجيك شي مول الموتور خارج من حيث لا تعلم. الطريق كنضربتها النهار الاول باش ما كنتش ناعس، لا ما عرفتش كيفاش تسمنا بالله، تسمنا غير برضات الوالدين. وعلى مناظر تبارك الله شحال ديال الخضوره. بنادم في ال commentaire تيقول لي خي عمر هبط الكاميرا شوية راه ما كيبانش لينا مزيان. الحبيب راني واقف. والله وتزقلها كيلحوا لك سطاجات، فهمتي، كيلحوا لك الدخان وكيخرج لك شي واحد من اليسار، خاصك تسكيفي. ديال الطريق ولا فالا، شوية الفيراجات شوية ال off-road، يا سلام. الغيس يا سلام يا سلام، ما شاء الله. شوف الجو كي داير اصاحبي، شوف الخضوره، شوف بشاخ بشاخ. الجو ما باردش، الجو سخون، تكون شي 25 26 ديال الحرارة، l'humidité كاينه شوية. الشتيوة بادية، الجو جميل يا سادة يا كرام، oxygène pur. وي شلالات النفاع يا سادة، اوه يا واد اوه ياكا اوه كان هنا تسديد رائع. يا سلام يا سلام. الدراري اللي معنا في ال groupe جاهم الطرقان صعب بزاف، سولتهم البارح حيتاش المهم حنا مولفين بالرماني والفيراجات ديال المغرب، كاين شي فرق تقريبا سوقان بحال غير هما كيسوقوا من الجهة الاخرى. الرموك باش جاي باش داير بحال هذا الرموك يبان، الفيراجات مزيرين بحال هكا، ولكن l'avantage c'est que هاد الطريق هادي حرشه، vraiment حرشه، واخا تبان لكم هكا منديه دار فيها الشعا، لكن vraiment حرشه. المغرب الفيراجات كاين وحدين جداد اللي يلاه تقادو فيهم كودرون ناضي، واللي مازال ما تقادوش فيهم كودرون ملس بزاف، يعني بنادم ما كيعرفش النوعية ديال الكودرون حتى كيلقى راسو معنق شي شجرة، حاجة طبيعية. ولكن مع الوقت ومع الطيحات غتعلم. باش كنعرف النوعية ديال الكودرون كنحط رجلي كنتلمس على الارض برجلي بحال هكا، كنعرف بلي راه الارض حرشه ولا ملسه، باش نعرف واش نزعم تكي او لا لا. السنتة دا سير. وتاكسيري هاكاك. والله الا حشمت ندوبل والله القصر. سير اخي الشرطة سير، ايوا اخي الشرطة. انا نعم يلا الشرطة، يلا جبد الكابرا الشرطة. لا الشرطة لا، كاين واحد الموطور جاي، لا واحد الكاميون موراه. ورت لي هذا، ورت لي. ايوا اوه لا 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 لا. الشوافر ديال الكاميوات كيتكيسوا على البراني، ما كيعمروش عليك، حيت كيعارفين بنادم ما مولفش بهاد الفيراجات هادو بهاد الصعوبة، كيتكيسوا عليك. هاد الحجر يقدر يطيح في اي لحظة، any time. سير اخي الشرطة، كسيري يا دادا كسيري. ايوا جبد الكابلي، ايوا دادا اوه لا والله تفراني ما انت راجل دادا. تبقى الشفراني هاك سيري يا دادا هاك سيري، ال virage راه باين، باش جاي باش دور مع مالك. ندوز حدا السوه ديالو. رجعت لنيبال، الرماني ديال نيبال. ويا سادو، ويا بوتي لورون. تحية البوكي، تحية الخالد، تحية لابراهيم، تحية السرغيني، تحية السعيد، تحية النزار spécial. Oui يا ودي بلا ما تفراني يا دور هذا الشيء. الكودرون نقي. سير اخي الشرطة، جبد الكابل هذا، جبد اصاحبي، راه بغينا نتمتعوا. ويلي والوليد، واه يا اوه يا نيبالية. اوي لا يا رموك، لا يا car، لا. ماذا تفعل يا car؟ ماذا تفعل؟ يغامر بنفسه، oui، وغامر بالناس اللي معاه في الكاميو. oui يا ساده، اسير الوليد، والوليد وزيد. تن ترن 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 ترن. oui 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 oui. والله الدراري ما بقيت عاق راسي دزنا الطريق، باقي عاق على شي شوية حيت كنت ناعس. واخا عليك، واخا حمار. اوه يا سلام يا سلام، شي تلاوحه من هنا باراشوت. نجربوا الروينين في وسط الواد واش تغرق ولا لا. كان عندهم واحد السوق انا صاحبي ديال الهيمالايا. وسير الله يعطيك العمى حلوف. Allez frérot, allez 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 allez، زيد زيد زيد. كسيري الوالد، كسيري، راه عصبني. سير اصاحبي، راسو مطبز. ما بغيناش نتغداو اصاحبي، هدينا اللوطيل. واي اوه يا تفاحة، اوه يا تفاحة. خلينا نكملوا صاحبي، طلعنا الطيارة بالليل، تغدينا سالينا. جبال نيبال، يا سلام على المناظر. عرفتي تبارك الله شحال من شجرة كاينه في هذا الجبل. دابا الشجرة كيبان لكم صغير، ولكن في الواقع ترى توقف حداها ترى عرفتي قداش ولا. هذا هو القلب ديال الجبل، كيبان لك داكشي صغير. باش توصل للفوق شحال خاصك من ساعة وتطيب. ما يفهموها غير الناس ديال ال hiking اللي كيطلعوا الجبال، تحية لهم. اليوم الأخير من الرحلة يا سادة. الطريق عندهم شكل بحال المغرب تماما، غير هادي محفرة أكثر، فيها des tronçons des sections off-road، دوز off-road الصحاب. شي حاجة اكثر من هادشي ما كايناش. Allez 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 allez. عندهم الهبطات بزاف ناضين. دابا الا باقي عقلي ينفعني نضرو على اليسار، واخا جيت مرة واحدة ثانية باقي عاقل على طريق. ايوا الطريق ايوا الطريبيه. سير اخي طانوس سير. ايوا طانوس. ويا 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 غادي نبوسها ليه. مالك هذا دا تقلب على شي حاجة، طاحت لك شي حاجة. انا خاصك واحد الصوقان الاخر كاع ال skills ديالك خاصك تستعملو. هي مشيتي حتى ما استعملتيش دخل فيك شي واحد انت ال fautif، فهمت؟ سطا كاع عنده يا ساده. وي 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 كيجي كيبدا تدور واش تدور واش تلقى شي واحد واقف ولا شي واحد خارج لك من الجن، شي motherfucker. مضيعين الصباغه في هذا الخط المتصل. واش شحال ديال l'embouteillage. واو واو وصولنا للمقر. وي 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 واخيرا. الحمد لله على السلامة يا سادة. وي يا بلال الحمد لله على السلامة. Finally mission accomplie. دابا ندوزو ال certification وسا حوايجنا يوصلونا للمطار باش نمشيو بحالنا لدبي ان شاء الله، باش تما ان شاء الله لونسيو كوافا. Okay thank you. Cérémonie معطلين. اجري اجري اجري. This is for you, Mr. Giordano. Take this for you. This is for you. We jump through the fence. Yeah, we are not ones. Hello, we have Mister. This was fun. Mister from Morocco. Yeah. Thank you, Mister. Mister, thank Hello, you for brother. taking your time for us. You're quite busy out there. طلعنا عليه ولاد الحرام. No, no. You are very fast. It was very fast. It was the fastest day I have ever seen. This is the real Duke of Sahara. Yeah. We thought you'd be here with someone, but you're alone. Bancalore. Lawi. Bancalore. Yeah. Do we have everyone here? I would like to congratulate each and everyone of you for completing Moto Himalaya Mustang 2024. Congrats everyone. Congratulations. For safely completing and coming back in like single piece. That's the achievement for a ride leader. I could not do it this time. But Sally, Gentlemen, as there is no ladies. These last 10 days have been more than just an adventure. They've been a journey that will stay with me forever. Riding the Royal Enfield Himalayan 450 through the breathtaking landscapes of Nepal has been a test of endurance, skill, and spirit. But what stands out most isn't just the ride. It's the brotherhood we've built along the way. We came here as strangers, but we leave as brothers. Together, we've pushed through challenges, shared unforgettable moments, and formed bonds that will last long after the road ends. Royal Enfield mission isn't just about the machine, it's about creating a global community. And that's exactly what we've done. I want to thank Royal Enfield for making this possible, our guides and crew for their tireless work, and each one of you for your energy, your spirits, and your friendship. This journey has shown me that the road ahead is always better when we share it with others. Though our trip ends here, the adventure doesn't stop. I believe that wherever we go from here, we will carry this brotherhood with us, and the road will always bring us back together. Thank you, my brothers, and until we meet again, ride hard and ride free. Thank you. فينيشينا ال cérémonie ديال la remise ديال les diplômes ديال ال certificat. كلاوي. سالينا الاعيب، عطاونا الوريقات ديال comme quoi راه دخلنا لواحد البلاصه اللي خاصنا نخلصوا فيها $500 اللي هي هادي، باش تبان لكم هنا ولا لا. Voilà Upper Mustang كتخلص عليها $500 لواحد. هذا هو ال permit انك دخلتي ليها، هادي زعما ك souvenir. والامور الحمد لله دازت زوينه ناضيه. دابا غادي نمشيو نجمعوا الحوايج، نمشيو نتعشاو، دايرين واحد dinner time، داكشي يكون ناضي، نتعشاو وغادي يوصلنا الشيفور ان شاء الله للمطار. قال لك غادي يدخلوك المطار بلا ما يقلبوك. ايوا طاح لي في داكشي اللي على بالي على بالكم. نهاية الارسال، غنتحركوا دابا للمطار ان شاء الله. Hello. Can someone bring my luggage from 212? Your room number is 212. Yeah. Are you 212 बाट लगेज हालिदिनुहोस् है। Thank you. ال driver وصل. Thank you. Prince. It was a pleasure, brother. Yeah. See you. See you, brother. Very soon. Yeah, very soon, inshallah, Just in take Morocco. care. Yeah. Have a safe course. flight. I'll recover. Recovery. Next 5 days more. Yeah. Then you have enough time to rest now. Yeah. أحمق ديوانة في حياتي شفتها هي ديال نيبال، ولكن أحسن مناضة عندهم. هادي باش نبقاو فايقين في الطيارة، باش نصبحوا على السيمو في دبي مع 4 الصباح. Here we go. باقي ال casque عامر بالزقاق، غنخليه في دين مو هاد الغبرة هادي حتى للمغرب. صورة تذكارية. يا brother، حنا هادو فيهم واحد الريحة ما يمكنش، ريحة البيطان number 1. Road to Dubai. يا صاحبي ما يمكنش، كلهم قصارات، طويل فيهم واقيلا شي متر وثمانين ولا متر وخمسة وثمانين. كيبقاو يشوفوا فيك كتصور، كتجيهم مشكل على كدوي بشي لغة أخرى بالنسبة لهم، ولكن عادي فهمتي. الجناح ديال الطيارة كنا عطاوني نسوق، خبط دينمو في شي جبل. ايوا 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 ايوا، ضجيج ضجيج ضجيج. يلا دابا كنا فرعت الراس دابا. Hello. Okay, what are we doing, sir? Good. Thank you. الطائرة. Yeah. Let's go. We meet Ron. Hi Ron. Fast one. داز جيت 26000 قريبة من الجناح ديال الطائرة. ايوا زيد هذا زيد. هادشي دابا نحطوني حدا التيتيز. ايوا plan. وتبلغ درجة الحرارة 32. يرجى منكم البقاء جالسين في مقاعدكم وإبقاء أحزمتكم مربوطة إلى حين توقف الطائرة تماما وإطفاء إشارة ربط الأحزمة. وقولوا لي ما يمكنش عاوتاني. تبارك الله على الافارقة ديالنا. الله يبارك فيك. درنا اقتحام المنزل بنجاح السياسيين. جينا عنده ضياف الصحة، فهمتيني؟ كاين ضياف وكاين ضياف الصحة. الشر ولا بد منه. It's time نمشيو ال iRide، ال magasin اللي درنا معاهم الشراكة هنايا في دبي. نديماريو باش نمشي عندهم، دايرين معاهم rendez-vous هنا الساعة ديال المكانة، نكونوا قبل بواحد ثلث ساعة ولا نص ساعة. Let's see، نمشيو نشوفوا البيكالات كيفاش دايرين. افتتاح من الايسر، ايسر يا قيصر. واو واو على صهد، ما يمكنش. الموت الموت الموت. ناري الضبابه يا خويا، الضبابه. شي الكاميرا كتضبط دغيا. هاي شي عاوتاني تضبط. هاتي هنا اللي ما عندكش la clim، شو عاوتاني تضبط الكاميرا. واه impossible impossible. الهنود كيبقاو يشوفوا. ما يمكنش اصاحبي، عاوتاني تضبط. واحد زميله كان يجي للامارات، خويا الله يعز الله. يا بسم الله، توكل على الله. نمشيو دابا ال iRide. اول مرة غادي نشوف البيكالات ديالي هنايا في الامارات. شفتهم اخر مرة قبل ما نشدو الطريق لنيبال، شفتهم في الديوانه. النهار اللي خرجتهم من الديوانه هو النهار اللي مشينا فيه لنيبال. ميرسي. نحيدو الكاميرا تنوصلو وعاد ديك الساعة نشوفو داكشي كيفاش داير تما. عرفتي ما نكذبش عليكم الاخوان، واحد الاحساس في شكل باش كتكون خدام على شي حاجة مده عام ونص، طالعه دابا العامين، وعاد تسخر فيها الله انها تحقق. واو vraiment واو الاخوان، الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. دابا عرفتي بحال الطرقان، هاد سير واجي سير واجي سير واجي، باش تقلب على شي شركة اللي غادي تلونسي معاك ال product ديالك واللي غتثيق فيك واللي غادي تخدم معاك، ليالي ديال التفكير وليالي ديال ال design، وبنادم ما تايقش فيك، ولا اللي كيطيح لك ال moral، اللي باغي يقولبك، اللي، ولكن الحمد لله على كل حال ربي سخر لينا الحمد لله. سنينا ال agreement مع الشركة ديال iRide اللي كاينه في دبي، اللهم لك الحمد. نتمناو ان شاء الله الامور تمشي في مسيره موفقة، المزيد من المبيعات ان شاء الله. شحال من واحد الاخوان ما عرفش القصة ديال كوافا كيفاش بدات. كنت كنفكر في شي product اللي غادي نلونسيو وفي نفس الوقت اللي غادي ينفع الناس في ال quotidien ديالهم، وفي نفس الوقت تكون عنده واحد النقطة اللي هي humanitaire، يعني يكون واحد الهدف انساني. بقيت كنفكر ما بغيتش نبعد من شي حاجة من الماطر، ولكن لا كريتي شي موتور ما غتخرجش من l'ordinaire، يعني تبقى شي حاجة اللي هي متداوله. Par contre vélo électrique اللي غادي ديزايني بيديك وتقلب على شي équipe R&D في la Chine وتعطيهم ال cahier des charges وتعطيهم ال design ويخدموا لك على داك الشيء ويحاولوا يلقاو لك شي product اللي قريب من داك التصميم ديالك، شي حاجة اللي هي incroyable. ثاني حاجة البيكالات كما قلت لكم la marque تاع Guava Green Bikes عندها واحد الهدف انساني، حيت 10% ديال الارباح من كل بيكالا تباعت كتمشي automatiquement l'association اللي سميتها Guava Humanity تابعه لينا حنايا، اللي بدور دوك les road trips اللي كنديروا بالماطر كنقوموا ماشي بتوزيع الفلوس لا عباد الله، هذه حاجة عمرنا نديروها، ولكن كنديروا مساعدات بحال كنمشيو لل coopérative كنشوفوا مثلا ماكينة ديال النجاره ولا ماكينة ديال القطن ولا اي حاجة اللي غادي يحتاجوها في ال quotidien ديالهم، غنتفرضوا لهم فيها ان شاء الله وناخذوها لهم باش يقدروا يحركوا. اليد العاملة في المنطقه، دوك المناطق اللي كنمشيو ليهم. ثاني حاجه، les vélos électriques فيهم كلهم des trackers GPS، كاملين فيهم des trackers GPS ب abonnement annuel ب l'application سميتها Trackup. ثالث حاجه، عندك مع البيكالا كتكون مع واحد le sac à dos imperméable وسميتو ديال la marque Click Light، ومع ال Click Light ديالها هو ال dispositif sécurité routière اللي كيتلبس في الظهر وكيركب مع البيكالا، كيعطيك ال signalisation لو كنتي غدور على اليمين، لو كنتي غدور على اليسار، اولا ال freinage حتى هو. Donc هادشي كامل في one pack، يعني في بيكالا وحده. الحمد لله الخدمة ديال سنين، يعني اكثر من عامين، بيني وبينكم اكثر من عامين، حيت كان c'est un projet اللي كاين في 2022، في بدو ديال 2022، دابا حنا في 2024 قربنا نخرجوا منها، والحمد لله، الحمد لله على كل حال. Donc voilà، وانت راه تلفت في الطريق اصاحبي، l'embouteillage. ايوا نديرو parking. قدم لكم خويا محمد. واش التواضع. نديرو parking كتجي مخالفه. خويا محمد هو general manager ديال دبي تاع كواف. ها هو ال general manager. شوف الزين، شوف شوف نسى ال badge ديالو صافي الدار. General manager في الزميمر، ها هو. الى حبي كتحشم. اوي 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 اوي، ها كيتغدى، كيسير كمل غداك ولا شنو؟ راك عارف. الله يبارك. هي لا صاحبي. فينا هو الحلم ديالي؟ فينا هو الحلم ديالي ولا حقيقة؟ بسم الله بسم الله. Upstairs had a meeting earlier. No worry. هانتوما الاخوان نوريكم البيكالات. كنت صورت ستوريات ولكن ما نسيت ما صورتش لكم بال GoPro. الله يبارك. هذه البيكالا اللي كنا صاوبنا الامير ديال الامارات في الزاع. هذا هو ال message اللي كتبت ليه. هذا real golden leaf بالذهب حقيقي، اللوغو تاعو هو بالذهب حقيقي. هادو بيكالات جوج ديال les modèles اللي كان commercialisés هما اللي كيدوزو بزاف. هادي الكوافا City وهادي الكوافا بيفالو. هادي فيها جوج باتريات، batterie هنا و batterie هنا. L'autonomie اللي كتضرب اكثر من 200 كيلومتر، ما بين 180 حتى 200 كيلومتر. فيها les sacoches ديال اللور كيجيو مفيكسين هكا، وكاين ال rack القدامي، panier صغيور، brakes. اللهم بارك. So 1 year warranty for the engine. Can you get us this? But you can. حتى الاول اخي الكبير، اللهم لك الحمد. سالينا اخيرا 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 والحمد لله. يلا الى وجهة اخرى اليابان. خريجة قانونية. انت كتقلب على الموتور تما. وعلى الصهد يا بسم الله. وعلى صويت الله. اوي اوي اوي، ما عنديش مع ال roadster وليني هاني. تبارك الله على صويت. اسيرة يا بسم الله. واحد l'humidité ما يمكنش، واحد الصهد بحال شاعل لك شي شوار حاطينك على وجهك، الكاميرا كتضبب. معكم اليوم Bikers Brotherhood، فيديو جديد. يا سلام يا سلام، الله عليك. شوفوا خدينا S 1000 RR، يا سلام. Oui السركيله في دبي فهاد الصهد 9:30 الليل، ولكن الصهد هذا دا. أصوات غريبة وعجيبة سادة. واو يا السادة الكرام، الصوت ديال quick shifter اللهم بارك. Sportive. يا شفيق الله، اوي اوي اوي، الله يبارك. تخيلوا في الحومه، ها؟ تخيلوا في الحومه راه خليت الطريق وباش بدات البلاكه ترجع. Oui شنو دير؟ غادي يضرب تما كاع. هذيك شفيق، ايوا شفيق. وحنا خدينا ال Tracer دابا. بوليس. يا حبيب قلبي والله ليش تسفرني؟ ليش؟ انا من المغرب، لا تسفر. تعرف مين انا؟ انا مغربي. اخوان اليوم النهار الاخر، دابا غادي نمشيو للمطار. تحية لخويا ياسين، هو اللي درت عنده ال homestay. هذا الضبابه من الكاميرا، هو درت عنده ال homestay، ريحت عنده 5 ايام. استقبال ولا اروع، العشاء، الدوران، المهم الله يرحم الوالدين. خويا محمد تا هو الله يرحم الوالدين كيتسناني لتحت، هو اللي غادي يوصلني للمطار. وغادي نمشيو بهاد اللبسه قانونية ديال الاماراتيين، وغادي نشوفوا ال reaction ديال بنادم في الدخلة ديال المطار وحنا داخلين المطار ديال المغرب. السلام عليكم، حياكم الله وبياكم. تاكدوا بلي نديو هادي، حيتاش 8 السوايع ديال الطيارة وباقي ما ناعسينش عاوتاني كما القاعدة، من نيبال للامارات ومن الامارات للمغرب، ما في نوم ما في شيء. عرفت على توسخ لي هاد اللعيبة ديالهم، اش كيسميوها كاع عباية، اش كيسميو هاد اللعيبة البيضاء؟ ال white. طيره بكره، طيره oui، عوا البحار. وسخاتني شي في الجناب، شنو النقي هذا هو الدا. حياكم الله. احسن مول التراسر في الامارات تقدروا تشوفوه هو هذا، سميتو ياسين. ميساجات حميمية. ايوا في المطار خصني نبقى نهضر معاهم بال English. وعلى باب وعلى صاد، ها جل. شوف الخوت، شوف الصحاب ديال بصح، باش كيوصلوا الناس الصحاب للمطار بحال هاد الشكل هذا. AMG A35، ويلي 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 كيتحلب بوحدو كاع ما قصو كاع. السلام عليكم، اشعل الضوء، اشعل الاضواء. إيه والله نورتنا حبيبي. اهلا ابو عبيد. ابو عبيده، إيه والله ما راح تنزل من السيارة انت في زيادة نفخ. يلا OK، شد عندك هادي حل. شحال ديال الكاسكات؟ قيصرية. ارى هذاك القفل اللي قد ديال الميت، ديال الميت. لعيبة بيضاء. خير كروز، وخير cruise control. سلم عليه حبيبي. شكرا بزاف اخي ياسين، الله يحفظك ليا اخي. نشكرك اخي على هذه المجهودات الجبارة. خويا حبيبي، مرحبا بك حبيبي. وفي نفس الوقت قريبا نعاودو نزورك ونفرعوا لك. اي والله اي والله. بسم الله. لون الخضر، لون الخضر ديال guava Green Bikes. صافي يلا موعدنا المطار. اخوان نعتذر، البارح بغيت نصور المطار ولكن GoPro ديشارجات complètement، الباتريات الاخرين كلهم ديشارجاو ونسيت ما شارجيتهمش، كان الغلط ديالي. ولكن الحمد لله وصلنا المغرب بخير وعلى خير. غنصور لكم bien sûr ال reaction اللي تشوفوها، صورتهم بالتليفون ديال الدراري، جبت لهم فردي باش يلعبوا، هاد الكبير ما بغاش يخدم. ها انتم الدراري، هذا هو الراعي الرسمي ديالنا. هادشي اللي كاين. Alors نتمنوا الفيديوهات يكونوا عجبوكم مزيان، ديال ال trip ديال نيبال ديال دبي وكل شيء. نتلاقاو ان شاء الله فيديو الجاي اللي غادي نتوصلوا به بكوافا. اطلع معاه على يدك اليمين، طريق البحر، ال rond-point الاولى على يدك اليمين حي الفتح. صافي سير شنو نجيبوا البيكالاش. يلا انيفرسال تمشي معاه انت؟ لا غادي نسافر انا باش فين مسافر ثاني؟ غادي نسافر. Let's go باش نجيبوا الحواله ديالنا، الحواله électrique. الله يسهل اخويا، الله يسهل. امين. ديو معنا بوكي، ديو معنا بوكي. لا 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 بحال البقرة يركب معنا هنا. لا لا فين غادي ديروا صاحبي مع البيكالات؟ ماشي مشكل غنديروا. لا صاحبي، لا صاحبي، حنا غادي نتعلقوا الله، نديروا les patins décapotables. سترغيني ما كاينش سترغيني، كاينين. ها سترغيني الطوموبيل ديال او باش الوفاق او ما جاو لهم ثاني. او باش احنا جينا ثاني. ها انا هما ديك الاوباش ديال الوفاق. الاخر جاي معايا ستيفيا، هو يطيح الفراني يطيح. جات معاك اخي، تخيل معايا يطيح دابا اخي. واه المراكشيه. ايوا جاية. على الدراري، الله يعطيك الله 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 الله. هاد الحركات فقط في المغرب، تقدرش ديرهم في بلاصة اخرى كاع. دبي هادشي ممنوع، interdit interdit. الله يعز المغرب. كميل الحرية، لا كان كميل الحرية. المغرب. الباب الاولاني هذا. ياسين الباب اللي فيه interdit. هذا كاين شي ولا شي؟ لا لا، هذا غندخلو off-road. سير دور. النارية والهوائيه والسيارة. هذه ماشي سيارة، هذه هوندا. هذه خاصك تزيدوها تما. نيشان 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 تنوصل. off-road motherfucker. نجيبو بيكالات off-road. نيشان ما تدورني هذا. ندوزو الطبيعة، نتريني ونضربو شوية ديال الجريه، شي جرا شمو الاكسجين. مالك؟ كنا كنضربو البيض ديال السما والحجل هنا شحال هذا اخي عمص. البيض ديال عباد الله ديال موالي كتاكلو انت؟ لا لا، ديال الدولة، ديال الدولة. كتشفر الدولة؟ كتشفر الدولة. رزقنا، نعترف، رزقنا رزقنا رزقنا. قانوني. معكم ابراهيم صويلح، مع عمر السعيدي، مع قوافا. تحية تحية ال off-road. أين أنت يا دوتيلر؟ قوافا في الهجوم إن شاء الله. اليوم الإخوان نحطو قوافا في المحل وغنديرو ليها unboxing ديالها وال assembly ديالها، نجمعوها، نقادو ال click light، نقادو ال GPS، ال tracker، السبيكارات إن شاء الله، ونوجدو lancement إن شاء الله اللي غادي يكون في l'hôtel 5 étoiles في المغرب، سلا فيرماونت إن شاء الله. الله peace عند الله. تحية للسعيدي بيزو معاذ، بيزو معاذ. تحية للسي اخنوش، ودير شي هذا السيد هذا نطحنك. جايبين العروسات في الهوندا. انا قاي الله يبارك. زيد شوية قدامه ياسين. بركة. stop. دير frein à main ودير vitesse. ويلي ويلي ويلي. نفسي شي حاجة بعد منك. وين يا قداش خصني صاحبي vlog حمار. اللهم بارك. غوابة لا لا، صور الحباب اللي معايا، قال الجمهور. السلام عليكم. السلام عليكم. ياو ياو. مقاطعون مقاطعون. بلاش بلاش بلاش. عندك عمر باغي تفري الكاميرا حمار. تطفي الكاميرا بلاش. انتم الاخوان. انا خير انا خير. كاينه المعنى. هاد الفرحة في وجه عمر. الحمد لله الحمد لله، داكشي اللي كنا كنحلموا به وصلنا ليه، اللهم بارك.